دابا 6 الصباح، محمد تشهى خرينكو، اجيو نوجدوه مع بعضياتنا، كيجي واعر. بسم الله. واعر. اول حاجة غادي نبدا بها هي زلافه ديال الماء، ودابا غادي نزيد شوية ديال الملح ومعلقة ديال السنيد. غادي نزيد دابا معلقه ديال الزبدة. باش شعلت عليهم البوطه غنخليهم حتى يغليو مزيان. وكيف ما كتشوفوا غلى الماء، غادي نزيد زلافه ديال الفورص قد زلافه ديال الماء. كيفاش كتولي من بعد ما كتنشف من الماء. حاجة عندك ديال الزاج، واجي نكملو. نزيدو بيضة واحدة، نص معلقه كبيرة ديال الخميره. انا دابا راني جمعته كلشي وغنديرو غير في هاد الميكا، ما لقيتش داك البواق. ضروري اختي النظافة ضروري. بعد ما سخنينا دابا الزيت غادي نبداو. يا بسم الله. جا واعر. سمعوا لي التقرمشه، سمعوا اش كيجي. بالنسبة للحجم كتحكموا فيه نتوما، ديروا الحجم اللي بغيتو، ديروه رقيق غليظ اللي بغيتو.